ندوزو للتلخيص ديال ثاني درس في الالكتريسيتي سي لا طونسيون الكتريك. اذا بالنسبه لهذا الدرس والدرس اللي قبل منه راه حطيت لكم هاد ريزومي سو فورم دو بي دي اف. اذا نبداو بلا ديفينيسيون. لا طونسيون est égale à la différence de potentiel entre deux points d'un circuit électrique. اذا لا طونسيون كنرمزو ليه ب U. alors la tension UAB est égale VA يعني le potentiel du point A moins le potentiel du point B. اذا الا بغينا نمثلو هاد لا طونسيون entre les bornes d'un dipôle. اذا الا بغينا نمثلو UAB يعني كنمثلو هاد لا طونسيون على دون فلاش. هاد لا فلاش كتكون موجهه vers البوين A يعني البوين الاولى. يعني دابا الا بغينا نمثلو UBA يعني هاد لا فلاش غادي تكون vers البوين B. اذا بالنسبه لهاد لا طونسيون راه سي اون غوندور الجبريك يعني يقد يكون بوزيتيف يقد يكون نيجاتيف ويقد يكون نول. اذا فوقاش كيكون بوزيتيف الا كان لو بوتونسييل دو ا يعني بالنسبه ل او ا بي الا كان البوتونسييل دو ا كبر من البوتونسييل دو بي يعني راه هاد لا طونسيون كيكون بوزيتيف. الا كان العكس في ا يعني البوتونسييل دو بوين ا صغيره من البوتونسييل دو بوين بي راه هاد لا طونسيون كيكون نيجاتيف. الا كان البوتونسييل دو ا est égal لو بوتونسييل دو بي راه او ا بي est égal 0. اذا فاش كنقول او ا بي est égal 0 يعني هاد لي دو بوين ا و بي راهم او ميم ايتا الكتريك يعني عندهم نفس البوتونسييل. بحال الا خدينا ان فيل كوندكتور يعني الا حسبنا لا طونسيون اونتر لي دو بوين ا و بي دائما كنلقاوه 0 يعني هاد في ا راه كتساوي البوتونسييل دو بوين بي. اذا ندوزو لا طونسيون الكتريك. لو سامبول قلنا هو U. بالنسبه لونيتي هي الفولت اللي كنرمزو لها ب V. لاباراي دو ميزور سي الفولتمتر ولا كان ممكن نحسبوا هاد لا طونسيون على دان اوسيلوسكوب. و لو سامبول دو لاباراي سي يعني بحال لانتونسيتي دو كورون يعني بحال لومبيرمتر. يعني لومبيرمتر كنكتبوه هنايا A. بالنسبه للفولتمتر كنمثلوه في واحد السيركوي وكنديروا هنايا V. اذا هاد الفولتمتر دائما كنركبوه اون باراليل او بورن دو لاباراي يعني اللي بغينا نحسبوا لا طونسيون اونتر سي بورن. اذا بالنسبه لا ميزور دون طونسيون الكتريك اذا كيفاش كنقيسوا هاد لا طونسيون قلنا على دان فولتمتر عندي دو تيب اما فولتمتر ايغوي ولا فولتمتر نيميريك. اذا بالنسبه لهاد فولتمتر ايغوي كتكون فيه واحد ليغوي يعني بحال طريقه كيما حسبنا لانتونسيتي دو كورون يعني هاد لا طونسيون سي لو كاليبر اللي اختارينا فوا هاد لو نومبر دو ديفيزيون انديكي بار ليغوي يعني اللي فين واصله هاد ليغوي على لو نومبر توتال دو ديفيزيون ديال هاد لو كادرون يعني شحال هاد العدد الكلي ديال هاد التدريجات. بالنسبه للفولتمتر نيميريك ولا الملتيمتر اذا الملتيمتر راه حنا خدمناه كوم فولتمتر كوم امبيرمتر. دابا غادي نخدموه كوم فولتمتر بور ميزوري لا طونسيون. اذا هنايا كنركبوه في هاد لي بورن واحد لا بورن مكتوبه فيها في ولا بورن كوم. اذا هاد كوم ديما كنخدموها سواء خدمناه كوم امبيرمتر ولا كوم فولتمتر ولا كوم اوم متر راه كنخدموا هاد كوم يعني هي داك لا بورن كومون يعني مشتركه. اذا كنربطوا هاد لي دو بورن مع لي دو بورن دو لاباراي اللي بغينا نحسبوا لا طونسيون اونتر سي بورن وكتعطيني مباشره لا طونسيون في هاد ليكرون. هاد لا فالور كتكون بلونيتي ديال لو كاليبر اللي اختارينا قبل. اذا بالنسبه للوسيلوسكوب الوغ لوسيلوسكوب كيتكون من بليزيور بوطون واحد ليكرون. اذا هاد ليكرون كنشوفوا عليها الشكل ديال لا طونسيون يعني كيعطيني لا طونسيون اون فونكسيون دو طون. اذا هنايا كتكون هاد لي دو بورن هادي كنسميوها لونطري اي لا ماس اللي كنركبوها مع لاباراي اللي باغيين نشوفوا لا طونسيون اونتر سي بورن. وهنايا كيكون هاد لا سونسيبيليتي اوريزونتال اي لا سونسيبيليتي فيرتيكال. اذا بالنسبه لهادو كيعطيوني يعني شحال بحال لاشيل بحال السلم يعني في هاد لاكس دي زابسيس اللي كيمثل لو طون يعني كل تدريجه شحال بغيت ناخذ فيها ديال لو طون. مثلا هنايا الا ريقلت على 2 ملي سكوند راه كل تدريجه راه كتمثل 2 ملي سكوند. اذا بحال لاشيل. هنايا هاد لا سونسيبيليتي اوريزونتال عاوتاني فيرتيكال كتعطيني عاوتاني في هاد لاكس فيرتيكال يعني كل ديفيزيون شحال كتمثل من فولت. اذا هنايا بالنسبه لهاد لوسيلوسكوب الا عطاني على ليكرون هاد الشكل هذا يعني واحد لا دغوات اللي هي اوريزونتال كنقول بان راه عندي واحد لا طونسيون اللي هو كونتينيو يعني لا طونسيون نو ديبون با دو طون يعني عنده واحد لا فالور اللي هي كونستانت.
الا عطاني بحال هاد الشكل يعني واحد دي يعني هاد لا كورب فاريابل و التيرناتيف سيتادير كيتناوب ما بين دي فالور اللي هما بوزيتيف و دي فالور نيجاتيف وعنده هاد الشكل ديال واحد لا فونكسيون سينوسويدال. كنقول في هاد الحاله بان عندي لا طونسيون التيرناتيف سينوسويدال. اذا هاد لا طونسيون كيتميز بلا بيريود. اذا شنو هي لا بيريود؟ هي اصغر مده فين كيتكرر نفس الشكل. اذا الا مشينا لهاد لاكوب كنلقاو واحد الجزء منه كيعاود يتكرر. اذا كنشوف فوق شحال من المده فين كيعاود يتكرر نفس هاد الشكل وكنحسب يعني شحال من ديفيزيون. هاد لا ديفيزيون يعني اكس شحال في هاد لاكس دي زيكس وكنضربها في هاد لا سونسيبيليتي اوريزونتال يعني شحال خديت كل تدريجه شحال كتمثل. اذا بالنسبه لونيتي دو لا بيريود سي سكوند. اذا ندوزو لا فريكونس. الوغ لا فريكونس سي لانفيرس دو لا بيريود وهنايا لونيتي سي الهرتز. ولكن نردو البال بان هاد لا بيريود ضروري تكون بسكوند يعني الا كانت بالميلي سكوند ولا بشي يونيت اخرى راه ضروري خصنا نحولوها لسكوند. اذا ندوزو لا طونسيون ماكسيمال. اذا هاد لا طونسيون التيرناتيف سينوسويدال كيتميز بواحد لا طونسيون ماكسيمال يعني اكبر فالور كياخدها هاد لا طونسيون. اذا كنشوف هنايا اكبر فالور هنايا وكنشوفوا شحال كاين ديال هاد لي ديفيزيون في هاد لاكس ديزوردوني وكنضربو في هاد لا سونسيبيليتي فيرتيكال اللي كنكونوا حددناها في الاول. اذا بالنسبه لا طونسيون افيكاس. اذا هاد لا طونسيون افيكاس ممكن نحسبوها بارتير دو لا طونسيون ماكسيمال سي U max divisé par racine de 2 والونيتي سي الفولت. وهاد لا طونسيون ماكسيمال هي اللي كيعطيها لنا 1 فولت متر يعني الا حسبنا ب 1 فولت متر راه كيعطينا لا طونسيون افيكاس اللي عنده علاقه بلا طونسيون ماكسيمال. اخيرا غنشوفوا لي بروبريتي دو لا طونسيون الكتريك دون ان سيركوي اون سيري. كنستعملوا لا لوا d'additivité des tensions يعني la tension entre ces deux points c'est la somme des tensions entre les bornes des dipôles qui sont montées en série entre ces deux points. يعني الا بغيت UAD من هاد البوان حتى لهادي راه كتساوي UAB plus UBC plus UCD. اذا هنايا سي لا لوا داديتيفيتي يعني اضافيه التوترات. بالنسبه ان سيركوي اون باراليل راه كيكون عندي نفس لا طونسيون يعني هنايا هاد لي دو ديبول سون مونتي اون باراليل الوغ لا طونسيون يو ا بي راه كيساوي لا طونسيون يو سي دي. اذا اللي ما فهمش شي حاجه يرجع للدرس راه فيه معلومات اكثر.